حباتي، اذا راكم تحوسوا على body lotion de très bonne qualité اللي يرطب لك البشرة تاعك ويعطيك texture بزاف شابه، surtout اللي عندهم peau sèche، شربي بزاف الماء ورطبي la peau تاعك، وننصحك بهاد المخماريه et surtout la verte هادي، شفاو مليح. En plus البنات، علاش تخليك la texture تاع la peau تاعك شابه، تخليها لك lisse، douce، تنحي لك كاع هذوك القشور اللي يكونوا عندك في la peau تاعك، تشققات. Même pour les pieds elle est magnifique. اللي عندها ركيبه هكا تشقق ولا عندها رجليها من تحت يتشققوا تاني تتقشروا، ولا تجربيها في les pieds راح تعطيك retour incroyable. تقدري تستعمليها في tout le corps، même pour l'hydratation تاع مناطق حساسة تاع partout partout، même après la cire ولا la peau تاعنا des fois تنشف، استعمليها ورجعي لي خبر. Elle est parfaite و riche de vitamine E. هذا هو الفرق بينها وبين les المخبريات الاخرين. كاين petit format وكاين grand format. اللي راهي رايحة عروسه ولا هما بنات بزاف في الدار ولا، ننصحك بهذه الكبيره. يتباعوا partout في les cosmétiques en Algérie.